شو انت بنت صار لك ساعة عم تلبس؟ البوس؟ خلصت؟ تقريبا. طب يلا ايه بدل؟ نعم؟ ما بفهم. بحبك مش حاسس انه هاي كلمة كبيرة شوي بكير عليها؟ الحب ملوش معاد، ممكن يجي في لحظة. It's chemistry. It's out of my hands. ده بيضايقك؟ لا بقلقني. أنا بالنسبة لي دايما الحب مصدر قلق. كرمال هيك ما بقدر أصدق المشاعر ولا أوثق فيها. يعني كان في حد في حياتك كنت بتحبيه وساب لك ألم؟ وما كان أي حدا. مفروض كان أهم شخص بحياتي. خيب لي أملي، بكل بساطة تركني لوحدي. مع إنه عارف كتير منيح أهميته ووجوده، بس للأسف. كنت بتحبيه للدرجة دي؟ ما بعرف، بس اللي بعرفه إنه كنت محتاجة لإله يكون حدي، ولحد هلأ ما قدرت سامحه. طب أنا هخليكي تنسي، ممكن أخد فرصة واحدة. تأخرنا يلا. تأخرنا يلا. ما تتمسخر علي. لا دي صعبة. كارما، ايه رأيك في اللوك الجديد ده علشان لما نيجي نعمل عملية جديدة؟ حلو قوي يا زازا. هو ايه اللي حلو قوي يا زازا؟ هو انت حتى بصيتي عليا ولا شفتيني؟ اهو حلو قوي وزي القمر. انت اللي عينيكي حلوة. تعالي تعالي اقعدي جنبي. حبيتي يا كارما؟ هو ايه ده؟ انت عارفة كويس قوي انا بتكلم عن مين. أنا مش فاضي الكلام الفاضي ده. الحب قال. بس انتي بعد العملية بتاعت أوبروس راجعة متغيرة قوي. كارما يا حبيبتي، انتي ذكية وأنا معترفة وبحلف إن انتي أذكى مني وأجمل مني، لكن ما تنسيش إن أنا ماما زازا وأنا ست. بعرف كويس قوي لما الست بتحب بيبقى شكلها عامل إزاي. عايزة توصلي لإيه يا زازا؟ مش عاوزة أوصل لحاجة، عايزة أطمن عليكي عشان خايفة. متخافيش على بنتك يا زازا، أنا عندي حاجات أهم بكتير من الكلام اللي ما يأكلش عيش ده. الحب بلا قرف.